جوجو حبيبي حبيبي، يلا يا روحي صار وقت المدرسة. كوكو. صباح الخير. صباحو. نصور هيك روتين يوم المدرسة، كيف بتفيق، ايش بتعملي. يلا يا روحي صباحو. صباحو. حماتي بالفراش. ايه هاي بعد عنك شوي. يلا قومي حبيبي، يلا. لك يلا يلا قومي، هلا بتتأخري. يلا في ايه؟ يلا مشان ما شغل الضوء ازعجك. يلا. هيا يلا قومي. يلا حبيبتي غسلي وجهك. حتى تشوف. يلا طبعا هدوك الألعاب كل ما فاتت تتحمم هدول تقعد تفوتوا معاها وتلعب. أحيانا بفوت الكاسة بكيرها بقلب المي وكب عليه. تخترع كل نهار. أيوه. يلا هلا بدنا نلبس واحد من هدول القمصان وتحته المريول. طبعا نحن جايبين مريولين، مريولين انه هيك ننوع، اثنيناتهم صغروا علي ما عاد يفوتوا فيه. صارت آخر السنة فقعد تلبسهم هلا ماشي ما الحال. عاد يفوت، ما عاد انه ما صار ضيق مو مريح. اما هذا ماشي لحالنا، بنمد فيها السهلين. بنمد هالسهلين. ايه ما ضل سهلين، ضل سهل. قولي والله. طبعا سهل. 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 يلا خلصت. شو بك رح توقعي؟ طب اقعدي. ماني شايفة. هدول ثياب المدرسة بنلبسهم بصعوبة. ايوه كثير بايخين. اما كل يوم نلبسهم شكل، لانه انا كل يوم. اما ثياب الرياضة كثير حلوين وسهلين بجننوا، بس اليوم ما عندها رياضة. يلا هلا نعمل الشعرات، فكيان مشطيان. كل يوم بخترع لها موديل لماما وهي بتعمل لي موديل سهل. شايفتني كوافيرة جوجو. إيه والله سهلين اللي عم بقول لك اياه هون. يلا فكي شعرك، هات لفكي لك اياه. الحين لما بفكه وبكون نايمة بيشربك كومي. لأنه ما بصير تنامي بالملقط. ليه؟ صراحة الملقط ما منيح. لكن شعره تاتش قدام طوال. الماما بدها تقص لي اياهم لهون، انا ما صدقت ايمت طوله. لا عم امزح. يعني بيعذبوه بتشميط. تشميط. يلا انجل هلا بتتأخر حبيبتي مشطي. ما شعري مشربك ضروري. هذا تبع التنتين، تنعيم تنعيم شنو؟ ساعة الله كل يوم آخر يوم مدرسي. ضاعت لي 10 أيام هلا. وبعدها بتداوم شوي، أسبوع يمكن، وبيقطعوا بيدرسوا للامتحان الأخير بقى الوزارة. قد ايه بندرس للامتحان؟ أسبوع كمان. بس؟ ايه مش قد بدك. وبعد الامتحان أسبوعين ونخلص على الآخر إن شاء الله. ماما قدراني أتحرك فيهم هدول. لا يعني لبسهم صعب، بس لبستيهم ما فيهم شي، ما كل هالقد صغار. يلا شو أعمل لك شعرك؟ اعملي لي شعري هيك بتجيبي لي من هون جدولي. okay معلش ما نعمل موديل جديد على المدرسة؟ لا بلا. لأنه إذا ما زبط بنكون عم نضيع وقت. بتعملي من هون هيك جدولي، بتوقفيها هون هون. خليها. بتوقفيها هون، بتربطيها، وهون بتعملي نفس الشيء، بعدين بتضميهم مع بعض، بتربطيهم وبتعملي جدولي بالقرن اللي ربطتيه، وبترجعي تربطيه. بس ما حلو رح يطلع. بلا بلا. هذول الشغلات حلوين انك تعمليهم وبعد الشعر يضل مفرود. بالله. لا. طب نعملهم بالليل بالمشوار. لا. اما هلا خلينا نعمل موديل بنعرفه، واصلا بدنا ننزل نعمل ال lunch box لا، على لسه. طول بنعمل يعني هلا موديل بتتأخري. معه. هذا ما عملنا موديل. إيه، بلكي طلع ما حلو هلا انجل، ما فينا نفكه، يعني بنضيع وقت. لا بيطلع حلو. وهيك صرنا جاهزين. هذا موديل الشعر هي اختارته، جدولي بالاول وبعدها بتربطهم. يلا حطي عطر. ياي. هلا انا صايرة عم مكس بين هذا وبين هذا، بس هلا رح احط بس هذا. عرفتي. أنا بموت على العطر، بموت. كل ما حدا يعطيني ورقة من العطر فورا اخذها. بدك ايبادك؟ عم شيري ما؟ okay خدي. يكون عندكم كويزات بالعلوم وبالانجليزي. هات الفلوس. هذا الفلوس. الفلوس 5 درهم. افتحي. هاي الخمسة أنا أنا بدي أقول أنا بشتريها. هاي الخمسة أنا بشتري فيها. هلا رح تعملي. أحيانا ماما بتكون عاملته، وأحيانا أنا. هلا شايفة هدول مجهزت لك اياهم، بس بدك تحطيهم بال lunch box. لحظة لعبي لك المي. هلا أنا بدي أجهز نعست فجأة. ال lunch box تبعي. طبعا أنا مجهزت لها اياهم، بس رح تحطهم هون بال lunch box. عندي هاي الحلاوة من سوريا. لا هلا هي ما أنا من سوريا، بس إنه يعني قصدك هي سورية؟ ايه. ايه، حلاوة حمصية اسمها. لا هون. بتحبها كتير هي جوجو، ما بتاخد معها بال lunch box إلا سناكات. ايه. يعني أكلات وسندويش، هي ما أبدا ما بتحب مثلا سندويش جبنة وهدول القصص ما بتحبهم، فبتاخد سناكات. أحيانا بعمل لها توست حسب شو مشتهية بتقلي أعمل لها. أنا بحب الدراء، ما بحب كل الفواكه يكونوا نازلين ببعض. ايه ما بيمشي الحال، يعني شو بنعمل؟ بدك كل وحدة بعلبة لحالها. بس هلا حاليا وصلنا لآخر السنة، هي مالي من كل شيء، فما أنا عم ترضى إنه تاخد معاها شيء. بس هيك وبتاخد مصاري وبتشتري سندويشة، صح؟ نحط العنب. okay. عندي هدول الشواك. يلا شطورة جوجو. وهذا أحيانا بتجي مع أكلتهم كمان، أو بتاكلهم بالسيارة. جاي. معلش خلص اتركيها. كأنهم كترين. يعني مو انت كتير بتحبي. هلا رح اعطيك المعمول. إيه بارد طبعا. واحد واحد. وحدة؟ واحد. ليش؟ طيب هذا هو ال lunch box اللي رح تاخده معاها جوجو. لا ما تبعجل عمبي، لا خلص حطيها فوقها هيك اصلا ما بيسكر. طيب يلا سكري. وفي هاي كمان رح تاخدها معها. صح، حطها بشنطة ال lunch box. يلا. هذا ال lunch box كتير بحبه. هون في عندها معلقة شوكي. شوكي إذا بدها. يلا هذا بيت. تعالي جيبي هاي كمان. نسكر لك اياه ونحط المصارع. وهذا جزدانة على طول مشان تحط بقلب المصارع. تفضلي. تشتري سندويشة طيبة صح؟ أحيانا بشتري توستر وأحيانا زنجار. إيه؟ يلا سكري حبيبي. هذا مبرد. مبرد. هذا براد. كلها. بس شكلها يعني شوي بتحفظ شوي، اما مو هيك كل هذا الوقت. يلا هلا رح تشربي شوية حليب، تاكلي قرص معمول صح؟ يلا يلا تفضلي يا جوجو، كلي اكلاتك. هذا كوب جوجو الباربي. لا توكا بوكا. يلا وقال جاي على بالها تاكل شقفة دراني هلا كمان. هذا المعمول بموت عليه. صحة وهنا. هيك جوجو قبل المدرسة بتاكل هيك شغلة بسيطة، ما بكون إلها خلق. هلا أنا رايحة لهون على المدرسة. بتشرب حليب. هاي مدرستي. طبعا كانت تروح من دون أكل أبدا، بس أنا ضليت وراها لحتى عودتها إنه لا، كلها حتى لو شغلة صغيرة قبل ما تروحي على المدرسة أحسن. اليوم عندك تلخيص العربي مثل ما قلت لك، ركزي شوي بالقصة اللي رح تسمعكم إياها الأنسة، وبعدها اكتبي كل شيء متذكرتيه. ما ماني متذكرة. ما بصير. ما شطورة أصلا عم تجيبي كله عشرات. هاي أنت؟ هاي أنا، هاي أنت. لا أنا بالمدرسة. ليش؟ طب وين أنت؟ أنا ماني حاطة حالي. حاطيني أنا وما حاطة حالي؟ طيب okay. هذا الأستاذ، أنا عم بدرسكم 1 زائد 1. وقاعدين بالمقلوب والأستاذ من هنيك شلون؟ خلصتي تقومي؟ تفضلي يلا. طبعا على طول أول شي باخذ الأيباد. حطيتيها على المقلوب. حطيتيها على المقلوب. رايحة على قولتك، على قولتك. على قولتك كمان. انت هيك بتضلي بتقولي ليه؟ على شعر، على لبس، على كل شيء. يلا وين بابا؟ من فوق. مطرة؟ لا هذا غسل السيارات. يلا خلي بابا بس يرجع لورا. لو الشمس ساطعة. ايه هون هيك على طول، حتى يعني ايمت ما كانت ساطعة، حتى بالشتوي. يلا تعي، لا تطعسي على المي. جوجو من هون. وين رايحة؟ طبعا تقعد قدام، في بوابة، في رادار. اعطيني بوسي بس. طبعا بلبس النظارات اللي مع بابا. باي حبيبي. باي. انا ماني قادرة اتعرض يا دول. خلاص انت ما قادرة تتحركي، حسبي الله. حطها ورا انا؟ لا. يلا. الايباد على طول بيضل معي. باي. باي. باي حبيبي. باي. شوفك بس تجي. okay. بايو. بايو. باي. هلا اجت جوجو. اهلين. هاي. جايبة اشياء. جايبة علبة العطلة. رحنا على ال market. ايوه جبت هاد العصير من باسكن روبنز. برافو. عشان السهرة. كل هاي هذا على شيبسات. كاتشب. وهذا على بالبهارات الحادي. wow، الحادي. جهزت عدة العطلة يعني. ايه. كان يومك؟ حلو. حلو؟ ايه ماما. نعم. اليوم بما انه هيك عيد وما بعرف شو. عطلة العيد، ايه. وزعونا. توزيعات؟ لا، شو فيك؟ واحد هذا من أيوة. ماريا. هذا هاي من محمد. وهاي من ميرا، كلت شوي. ايه كلها. كانوا جايبين لها من هاي العين جيلي ومصاصة. اكلتهم وضل هدول. هاي الكيكي. هاي حلو. الجيبون. بس. حلو، كيفتها وتسليتها؟ ايه. جميل، هاي هذا توزيعات بموت العيد. عليه. ايه لا، لا ترجعي تضبيهم بالشنطة، خلص هلا ما عندنا لا دراسة ولا شيء، ما بدنا نشوف الشنطة ابدا. ماما. نعم. حتى انتوا يا guys، بورجيكم شو. هلا جوجو بتغير ثيابها وبتغسل، فوتي بوردي جوجو اعملي دوش. ليكو هون هذا رسمي. ال notebook تبعنا تبع الانجليزي. هذا هو ليكو، هاي امبارح واليوم كنت عم بشتغل فيها. هاي حلوين. برجر، هاي اندومي، هاي خيار، هاي تفاح، هاي orange، هاي grapes. okay، يلا، يلا، قومي. يلا. قومي غيري ثيابك وغسلي واعملي دوش هون هيك جسمك وبوردي يلا. يلا بورد حبيبتي. بورد اسمه. هلا جوجو نزلت تتغدى، سطحت شوي تحت وعملت دوش وراح تتغدى. شو رايك جوجو؟ يلا. لانه ما حدا بياكل بهدولي هذا الاكل. طيب يلا صحة وهنا. جوجو نايمة وصار لي ساعة عم فايقة مشان نروح مشوار على المول وما أنا عم تفيق. جهزت لها ثيابها وكل شيء. جوجو، جوجو، يا جوجو، يلا قومي بدنا نروح. جوجو يلا قومي أنجل، قومي بدنا نروح. وجوجو فاقت ولبست، لسه ما أنا مصحصحة طبعا. وجهزت، بس ما بصير طبخ عليه. عم طبخ. ما بطبخ. بخيتي. انا قربت تخلص، انا بحب كتير. يلا يلا تأخرنا. خلص. يلا جوجو. خلص خلص اهم شيء. طيب يلا. طبعا رح نروح على المول المعتاد اللي بنصور لكم فيه، لهيك ما رح نصور بالمول، نحن بس عم نفرجيكم الروتين اللي عم نعمله. بلا. لا شو بدنا بالمول؟ هو بالمول اساسا نحن بنتمشى وبتشربي بابا، صاروا حافظينه. ونطلع لورا شوي. لا هلا دنيا نار، شو نطلع لبرا شوي؟ يلا. ناخذ سنة على كل شغلة. يلا جوجو رح اطفي المكيف مشان تشوبي وتهربي. تفضلي. يلا يلا. شلون ال style؟ ياخذ العقل، شو شلون style. هلا رح نطلع بالسيارة وعلى المول فورا، صح جوجو؟ انتي طالعنا بكل مكان. شبك طالع لها بكل مكان، روح. بس هلا طير عقلي بقلب الباب. بقلب الباب؟ روح حبيبي روح، شفته وراح. يلا شرفي. يلا على البيت. لا نحن وصلنا على طلع لهون. بول بول. هلا وصلنا لوين؟ على البول. شو بدك تعملي؟ بابا. طبعا لسه جوجو ما أنا مصحصحة منيح. ما؟ إيه. مش معلي. نمتي وارتحتي. يوم على سهرة عالمية. ورجيتكم الأشياء. الصبح. تاكلي أكلات لما رجعت من المدرسة. يلا فوتي على المول لنشوف. هلا جابت جوجو، شو عم تاكلي يا جوجو؟ فريز مقرقش. اسمعوا اسمعوا اسمعوا. فريز مقرقش. خلصنا وراجعين على البيت. فعليا خلصت نهارها، هلا ضل بس تسهر تاكل اكلات وتتسلى وبعدها على النوم. جينا من المول، جوجو فورا بتجي تعبانة وطلعوا عم فرجيهم على فكرة كيف مانك ضابة اغراضك. طلعوا شلون غرفتها قايمة قاعدة. جوجو هيك تاركي غرفتك؟ قومي. تعبانة. ما في تعبانة، قومي رتبي لك، ما بخليك تسهري معنا، معناها نامي، معناها انت تعبانة نامي. إيه لكن قومي ضبي غرفتك، يلا ضبي غرفتك كلياتها رتبيها، حطي كل شيء محله والثياب طويهم اللي جيتي فيهم شبيك انا نايمة وانزلي نسهر. هلا انا ما اسمع، انا اسمي سميرة. ها يلا قومي. هلا صار وقت النوم، خلص نهارنا، سهرة جوجو، تعشيت اندومي واكلة شيبس، وهلا صار وقت انا النوم. بالعادة باكل السبت، بس اليوم اكلت الخميس اندومي. إيه، انا قلت لها انه معلش بما انه بلشت العطلة ومبسوطة حطيت اللحد كلي اندومي. يلا يا عمري نامي حبيبتي. نايم مع اكثر ان شاء الله يكون عجبكم الروتين تبعنا. وقبل ما هو بسيط، ما كتير فيه شغلات لانه اساسا بلش الشوب وما فينا نطلع كتير الا على المولات. وقبل ما ننهي الفيديو لا تنسوا ال like وال share وال subscribe وتفعلوا الجرس. bye. bye.